السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور مجدي عبد الرازق، استشاري جهاز هضمي وكبد وحميات. أتشرف بوجودي معكم. النهارده إن شاء الله هنتكلم عن موضوع سلالة فيروس كورونا الجديدة اللي احنا بنطلق عليها دلتا بلس. السلالة دي أثارت الرعب والفزع في جميع الأوساط الطبية على مستوى العالم. إيه سبب الرعب ده؟ سبب الرعب إنها انتشرت دلوقتي في أكتر من 92 دولة، وواضح ان هذه السلالة بتتسيد الانتشار، يعني سريعة الانتشار. الطفرة دي اللي حصلت على الفيروس مقلقة. ليه؟ لان الطفرات اللي بتغير شكل الفيروس لما يكون الطفرات دي بسيطة وفقط تصيب الفيروس باختلاف في الشكل، غير لما بتكون هذه الطفرات بتؤدي إلى تغيير من صفات الفيروس نفسه. ومع الأسف دلتا بلس متغير في الشكل ومتغير في صفاته، يعني الاتنين متغيرين. طب ايه هو التغيير اللي احنا خايفين منه؟ سرعة الانتشار. السلالة الجديدة بتتميز بسرعة الانتشار، وطبعا لما يحصل سرعة انتشار يعني معناها ممكن انا اخش مثلا اوضة، اكون انا مريض عندي سلالة دلتا المتحورة، تؤدي الى كل اللي موجودين معايا في الأوضة يتعدوا، او كل اللي على بعد متر او متر وربع مني يتعدي لو انا عطست او لو انا كحيت. وبالتالي الفيروس، القطيرات اللي انا بطلعها مع العطس او الكحة، نسبة الفيروس فيها مرتفعة، وبتؤدي إلى سرعة انتشار هذا الفيروس بسرعة. طبعا احنا عارفين ان اكتر فئة معرضة هي الأطفال والشباب، لأن هم دول اللي بيخرجوا كتير وبيروحوا مدارس وبيروحوا جامعات وموجودين في الأسواق والمولات، وبالتالي هم أخطر فئة معرضين أو أكتر فئة معرضة لانتشار هذا الفيروس او هذه السلالة. طيب، هل هو فتاك اكتر من السلالة الاصلية لفيروس كورونا؟ في الواقع لا، هو اقل فتكا من السلالة الاصلية، لكن سرعة انتشاره هتخلي ان في نسبة كبيرة عندها فيروس كورونا، وده هيؤدي الى عبء اضافي على المستشفيات، وخصوصا في الدول النامية، لان البنية الاساسية والخدمات الصحية مش هتقدر تلبي كل الاحتياجات بتاعة المواطنين، وبالتالي ممكن ناس يحصل لها مضاعفات كتيرة زي ما حصل في الهند. طيب، الموضوع ده طبعا أثار القلق في الأوساط الطبية. النقطة التانية كمان إن في تغيير في العلامات اللي احنا كنا بنميز بيها الفيروس. يعني احنا مثلا كان الأول الفيروس بيؤدي إلى كحة وارتفاع في درجة الحرارة، وفي نفس الوقت فقدان للشم والتذوق، ودي كانت من ضمن الحاجات اللي بتميز السلالة الأصلية. إنما عندنا هنا هو في سلالة دلتا بلس في سمات أخرى بتميز هذه السلالة، اللي هي إيه؟ أولا الصداع الشديد، ثانيا التهاب الحلق، ثالثا السيلان من الأنف. طبعا الثلاث مميزات دول بيميزوا دلتا بلس، ولكن مع الأسف ما هي نفس أعراض الأنفلونزا، وبالتالي في صعوبة في التفرقة ما بين دلتا بلس والأنفلونزا العادية. النقطة التانية برضك اللي أنا أحب ألفت النظر ليها، إن إحنا لقينا في طفرة موجودة على هذه السلالة. الطفرة دي بتخلي هذا الفيروس ما يعملش مناعة قوية عند اللي اتصاب بيه. طبعا دي نقطة مهمة، لأن احنا أساسا كده معناها إن ممكن واحد أصيب
يصاب تاني بعد فترة، ويصاب تالت، ويصاب رابع. لأن هذه السلالة واضح إن هي بتجيد التخفي من الجهاز المناعي. وبالتالي هل اللقاحات اللي موجودة في الوقت الحالي قادرة على ان هي اساسا تحمينا من هذه السلالة؟ لغاية دلوقتي هي قادرة. يعني كل اللقاحات المتوفرة في الوقت الحالي هي قادرة من الحماية من دلتا بلس، ولكن بنسب متفاوتة. طيب بالنسبة للطفرة الجديدة، احنا اتفقنا ان هي اكثر سرعة في الانتشار، اتفقنا ان هو مش فتاك زي السلالة الاصلية. النقطة الثالثة زي ما اتفقنا برضك ان هو بيجيد التخفي من جهاز المناعة. الثلاث نقط دول هم دول اللي قلقين العلماء على مستوى العالم، وخايفين من ان السلالة الجديدة تنتشر بزيادة وتعمل يعني كارثة صحية، خصوصا في البلاد النامية اللي هي لسه ما زودتش معظم السكان بالتطعيمات، او ان معظم الناس كانت متخوفة من ان هي تاخد اللقاح، او في مجموعات غير ملتزمة بالاجراءات الوقائية، ما بيلبسوش الكمامة، ما بيحافظوش على التباعد الاجتماعي. كل الحاجات دي لازم ان احنا نحرص ونوعي الناس بأهميتها. عشان نقي نفسينا من السلالة الجديدة يبقى لازم نلتزم بالإجراءات الوقائية، ونلتزم بلبس الكمامة، ولازم ان احنا يحصل تباعد اجتماعي، ولازم كلنا نشجع الناس على ان هي تطعم علشان يحصل لنا مناعة القطيع لو طعم اكتر من 70%. وبالتالي مش هندي فرصة لهذه السلالة ان هي يحصل لها طفرات جديدة، ويحصل لها تغيير جديد، وتصيب ملايين من البشر من تاني. فالموضوع ده لازم ان احنا نوعي الناس بيه. النقطة التانية، احنا عارفين ان في السلالة اللي احنا بنسميها ألفا اللي هي موجودة في انجلترا، وكنا عارفين ان السلالة بيتا اللي هي موجودة في جنوب افريقيا، والسلالة دلتا اللي هي موجودة كانت في الهند. طبعا السلالة الهندية دي هي حصل منها 4 سلالات اصلية من السلالة الجديدة دي هي، نسميها بي 1 او بيتا 1 617. البيتا 1 617 دي هي دلوقتي اللي ابتدت تسود العالم وتنتشر في كل دول العالم، اكتر من 92 دولة. وبالتالي فاحنا اساسا بننبه ان هذه السلالة لازم ناخد بالنا منها كويس، ونحاول بقدر الامكان زي ما اتفقنا نوعي الناس باخذ التطعيم والاجراءات الوقائية. طيب نخلي بالنا بالنسبة للأعراض. اتفقنا ان في أعراض بتميز هذه السلالة، طبعا بالإضافة للأعراض العادية بتاعت كورونا اللي هي السخونية والتكسير الجسم وكل الحاجات العادية اللي هي كنا بنواجهها في كورونا، والجلطات اللي كان بيعملها فيروس كورونا في الرئة في نفس الوقت العاصفة السيتوكينية، السيتوكاين بيحصل فيه عاصفة شديدة، رد فعل قوي من الجسم. وده كل الحاجات دي كلها، ولازم ناخد بالنا من الأكسجين والنبض والضغط. كل الحاجات دي كلها اللي احنا كنا بنعملها في السلالة الأصلية للكورونا لازم ناخد بالنا منها في المرحلة اللي جاية مع السلالة الجديدة لفيروس كورونا دلتا بلس. أشكركم جزيل الشكر، أرجو أن كنتم تكونوا استفدتوا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.